والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وعدنا من كل سوء ونقدر بما رزقتنا. يا غفور يا شكور. امشي معنا امشي معنا. كانوا قليلا من الليل Yani hiç durmasa var, hiçbir şey olmaz. Hiç durmasa hiçbir şey olmaz. يا واسع المغفرة اللهم ميان إن بيتك عظيم ووجهك كريم وأنت يا الله عليم كريم عظيم تحب العفو فاعف عني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله ولا قوة بدون الله إلا بالله لا إله إلا الله العلي العظيم الله أكبر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين
ربنا آتنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة حسنة وقنا عذاب عذاب النار النار وأدخلنا الجنة الجنة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين